السلام عليكم البنات. المهم انا نازله مصر وخني اللهم داشي. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى مريضه ماشي محد. السلام عليكم البنات. المهم انا نازله مصر اليوم الفيديو نهار صورت لكم لي برودوي ديال التنظيف ونشر وما ادراك ما نشر. شحال صعيب سورتو ديال الوليدات الصغار، نتيكم مشاو ديال الوليدات الصغار. هاي واحد الشميشه تصدق. ايوا امسينا ما كنقدش نشرب الصباح لحقاش الشمس كتوخني اللهم داشي نتبردو منها نشرب. ايوا مساء الخير الله يعاونكم. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا فيه تمام الصحه والعافيه، وصلكم هذا الفيديو نتوما وليداتكم وكلشي اللي في حياتكم زوين بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله هو حول منتجات التنظيف اللي حيراتنا ودوخات لينا العقل، لان السوق تبارك الله فيه منتجات كثيره واثمنه في متناول الجميع، ولكن ما كتعرفش شنو تديه، هذه اللي مزيانه او لا هذه اللي خايبه. قبل ما نكمل الفيديو نتمنى تخليو ليا واحد ابوني وواحد تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتدعموا القناه بواحد اللايك ان شاء الله، وحتى لي كومونتير، وتشاركوا معنا المنتجات ديالكم. علاش لا نستافدوا منكم كما حنا كنتمنى تستافدوا منا. هذا النوع من الفيديوهات هي فيديوهات صراحه انا بامال دو فوا ملي كنقلب في الانترنت كنقلب تنشوف الناس شنو استخدموا او شنو كاين في السوق جديد جابوه لديورهم، وتا انا كنجرب كندخل الجروبات في فيسبوك او لا في اليوتيوب، المهم باش نتعرف على كل ما هو جديد. المهم خليكم مع اول حاجه اللي هي منتجات ديال التصبين تبارك الله علينا. مع اللي عنده الدراري وداكشي راه كيصبن تقريبا كل نهار او لا نهار لا. جربت بزاف، وبحكم ان ولدي في واحد لاج ديال تيوسخ بزاف، يعني كيبغي يجرب ياكل بوحديتو داكشي كيوسخ، يعني لقيت مشاكل بزاف هذوك لي طاش اللي كيلصقوا لي في الحوايج وما كيبغيوش يزولوا. المهم اول حاجه هذا المنتج هذا، وهاد المنتجات هادو كان شي منتجات في الاول من الاختيار ديالي، وكاين شي منتجات حتى تعاملت مع الاسبان واكتشفتهم عندهم ونصحوني بهم هما. من بينهم هذا المنتج هذا، نتمنى يكون واضح. هذا المنتج هذا ديال ميركادونا، ديال هاد لا مارك هذه. صراحه من نهار جربته ما بقاش كيخطاني، واخا انا كيعجبني نبقى نجرب الجديد دائما، واخا ما يصدقش لي البرودوي نجرب دائما نشري الجديد عشاقه لا، ولكن هذا زوين تبارك الله ورخيص، شي 3.75 €. المهم الاثمنه ان شاء الله اللي عقلت عليه غادي نحاول نقول لكم الثمن ديالو. 3 اورو يمكن 75، وفيه تقريبا 3 ديال اللترات، والريحه ديالو زوينه، واخا ما تديريش مولين ديال الملابس الريحه ديالو زوينه، كيخرج طبايع زوين. المهم بالنسبه للحوايج اللي ما فيهمش اتساخات بزاف بيان سور كيخرج الحوايج. وكاين فيه هذا، كاين فيه واحد اللون واحد اخر زرق، وكاين فيه واحد ديال صابون ديال الحجره، هذاك يمكن زايد عليهم شي شويه في الثمن، ولكن انا اللي كيعجبني هذا الخضر هذا. الريحه ديالو رائعه جدا صراحه، الريحه ديالو زوينه. وهانتوما كيف ما كتشوفوا كيصلح للحوايج زعما الملونين والحوايج البيضين. فيه تقريبا 46 صبينه، ولكن انا ما كيدوش فيه 46 صبينه لان كنكثر عيني كبيره كنزيد بزاف. المهم عندنا المنتج الثاني حتى هو منتج ديال ميركادونا، هو هذا الملين في الملابس. جربت بزاف ودوماج كل حتى شي وحدين اللي فريمون فلوب خايبين، بحال دابا مثلا واحد فيرنيل هذاك معروف، دابا نخلي لكم الصوره ديالو الفوق ولا تحت في الفيديو. خديته على اساس انه زوين وغيخلي لي واحد الريحه زوينه في حويجاتي. ملي كنشرح حويجاتي والو الريحه كتحيد اون فوا كتاتاكيهم الشمس كتحيد الريحه. ملي كنهبط بحال لا ما شميت فيهم حتى شي حاجه، ما عنيناش. المهم هذا نصحوني به البنات، انا ما كنتش كناخذو صراحه. المهم هاد لا مارك ديال ميركادونا هادوك ما كنتش كناخذهم، كنت كنمشي كنتقدى من واحد السوبر ماركادو واحد اخر كناخذ منه منتجات وحدين اخرين، ولكن هذا ما عمري جربته. منين جربته الصراحه ما قديتش نبقى نستغنى عليه. زوين، الريحه زوينه،
منعشه. ملي كتكوني كتنشري كيعجبك الحال، وملي كتكوني كتطوي كيعجبك الحال، ملي كتهبطي نشر كيعجبك الحال. مهم رائع وزوين، فيه بزاف تبارك الله الانواع والاشكال والريحات، ولكن اغلبيه كيديو هذا ولا كيديو واحد فيه فلورا. يمكن فيه شي حاجه هنايا حتى هو زرق ولكن ماشي بحال هكا زرق، بنفسجي تقريبا. بالنسبه لشحال من تصوينه فيه 80 تصوينه ولكن انا كيديري تقريبا شي 20 تصوينه ولا لا، حيت كنكونسونطري بزاف. لان ملي كنعمر لا ماشين، حيت الا من حدك كتعمري لا ماشين من حد لو برودوي ما تيخليش الريحه بالحوايج. فيه 80 تصبينه كيف ما قلنا، نفس لا مارك ديال البرودوي الاخر ديال التصبيط. هاد لا مارك كاينه في ميركادونا. هاد الماركات هادو تيكونوا رخاصين بحكم انهم ماركات بيضاء، دي مارك زعما ما معروفينش بزاف، كديرهم ميركادونا، هما خاصين ميركادونا. البرودوي الثاني ثالث بلوتو وهو هذا راه قرب يتسالى ليا. هذا رائع جدا. هذا ديال كيف ما كتشوفوا ديال الطبايع. انا بارفوا يا هذا عندك دو شوا، يا كديري ديريكتومون على الطبعه وكتخليها حتى تتزول، ملي كديري فيه واحد اللي فيه بحال ديال الاكسجين كيطلق الفقاعات بحال هكا، راه باينه من سميتو كيطلق الفقاعات باش تخرج ديك الطبعه. سينو بامكانك تعمري هذه، تعمريها وتدخشيه في لا ماشين عادي نورمال. شتي كيفاش لا تكستور ديال والريحه ديالو كتحمق. كندير وحده من هذه وحده بيان سور من ملين وحده من مسحوق التصبيل، وكيخرجوا حويجات زوينه. هذا بالنسبه البيك فلوب انا عندي اللي وقع ليا غير هاد السيمانه هذا وزعمت كنت بغيت ناخذ كمولفه كناخذ هاد جافيل هذا، ولكن كنمشي لواحد السوبر ماركادو فيه لي برودوي رخاصين شي شويه، وقلت علاش لا جافيل تيبقى جافيل، علاش ما ناخذش اي جافيل رخيص. هذا كنت خديته بشي 50 سنتيم او 60 سنتيم من هاد لا مارك اي شنو سميتها ايالا. هاد لا مارك هادي من هاد لا مارك. ولكن المشكله سيكو بني صبنت به حتى هو دايرين فيه بان لا التكستور ديالو بحال الجيل وداكشي، وكيخلي الحوايج بيضين وزوينين، ولكن ملي صبنت به رد لي الحوايج صفرين. كتعرفوا جافيل بان كيصفر الحوايج، ولكن هذا من التصوينه الاولى صفر لي الحوايج ما بقاوش بيضين. خسر ليا شحال من ديال لي تيشيرت جاب الله بعدا كاين هما هذوك الحويجات غير ديال ولدي الصغير، يعني ديال الدار ولي تيشيرت اصلا ديال الدار. دونك هذا ما نصحش به البنات، وعند رخصه تخلي نصك كما كيخليوها في الاشهار. دونك هذا خايب. نجيو لهذا اللي كنت انا ديما كنستخدمه، هو هذا ديال ميركادونا، هو ديال نفس لا مارك اللي هضرنا عليها قبيله. هذا لا تكستور ديالو بحال الجيل، نشوف مازال مسدود. لا تكستور ديالو بحال الجيل كيف تتشوفوا، ما عرفتش يبان في الكاميرا اولا لا شي، وزرق تيبان زرق. الريحه ديالو جافيل ديال بصح، ولكن راه عرفتي كيبيض الحوايج. من انا بدا كنحيت في الطريقه ديالي بحال دابا مثلا غدا غادي نصبر كنرقد الحويجات فيه واحد شي شويه، كنرقدهم بالماء سخون في هذا وكيتحيدوا تيبداو يتحيدوا ليا الطبايع، ومن بعد لغد لي عاد كنعصرهم وكنخشيو في الماكينه، وكنزيد ندير جافيل باش كيزيد مع مسحوق التصبين بيان سور باش كيزيد يتحيدوا ليا الطبيعات، وفريمون كيخرج حويجات بيضين زوينين. وخلاص الحوايج اللي خصهم فريكه باليد راه خصهم فريكه باليد، واخا ديري لهم جافيل ولا ديري لهم شنو ما ديري. المهم فيه جوج لترو تقريبا، يمكن هذا داير شي اورو، وفيه هذا ديال الامان باش الا هزوا شي وليد ولا شي حاجه ما يعرفش يفتحوا. باغ هذا ما فيه لا امان لا حتى شي حاجه. هذا باقي فيه دابا تنستخدمو غير تنسيق به الارض ولا تنحك به الحمام ولا هذا فقط. بالنسبه فاش قلت لكم قبيله بان كاين الطبايع كيلصقوا ليا في الحوايج ديال ولدي، كنت خدمت بزاف ديال المنتجات ومن بينهم هذا البيك فلوب اللي ما كيفيد لا طبعه لا حتى شي حاجه، واخا هاد لا مارك معروفه وشحال من واحد كيدير لها الاشهار في الانترنت وداكشي، ولكن راه كنرشو بحال كنرش الماء في الرمله، ما كاين لا طبايع لا حتى شي حاجه، ما كتحيدش طبعه كيما راه في الصوره كتبقى هكا في الصوره. دونك هذا ما كنصح به حتى شي واحد، كنت خديته من ليدل ما كنصح به حتى شي واحد. ها باقي عامر،
ما كنستخدموش نهائيا، باقي في بلاصتو ما تيصلح لتا حاجه. ها هو كتبين بان كيصلح الحوايج البيضين وكيف ما كيصلح حتى الحوايج الملونين، ولكن ما زوينش، ما دار لي حتى شي حاجه، ما نفعني لا في الطبايع اللي مجهدين ولا في الطبايع اللي زعما ضعافين وقلالين. دونك هذا ما كنصحش به البنات نهائيا. كيبقى عاوتاني نجيو لمنتج واحد اخر اللي هو ديال الطبايع النيت. كان ولدي في واحد لا بيريود كيخدم بلاغدواز بزاف والتلفات وداكشي، وكان وحل ليا ونساه مفتوح وحطوا لي على لي زار ديال هذوك الغطا ديال الناموسيه، وبقات فيه الطبخه. مشيت باش زعما كاينه كنقلب كيفاش. المهم البنات اللي عندها شي اسيس بعدا كاينه ديال كيفاش كتحيد الطبعه ديال المداد تخليها لي في الكومونتير. المهم انا ما تحيداتش ليا الطبعه ديال المداد، مشيت خديت هذا شوف بلاص زعما كاينه ماشي ساينت على الطبعه حتى بقات وكرمات فيه وداكشي. خديت هذا منين خديته تنديرو كيف ما كاتبين هنايا طريقه الاستخدام وداكشي، درتو ما تيتحيدش. ولكن من بعد المهم هذا حتى هو ما كيحيد لا طبعه لا حتى شي حاجه ديال الفتح، واخا تيقولوا هنا راه كيحيد وغالي داير شي 2 اورو 50 ولا هذا. المهم 2 اورو ضربه، هذا داير شي 2 اورو. قال لك كيحيد غير ديال هاد لافات خلي فيهم الالوان، الحبر والحبر الازرق، وهاد لافات خلي كيكونوا في لي كولور خضار احمر ليموني. اما الفتح كحل ولا هذا ما تيحيدش، ولكن هو ما حيد ليا لا الازرق لا الالوان. دونك لاش صالح الله اعلم. الشكل ديالو بحال الزيت، كتخليه شي شويه فيها وعاد كديريه في التصبينه كتبهات ولكن الطبعه كتبقى. دونك هذا ما صالح حتى شي حاجه. كاين منه بزاف، كاين هذا كاين ديال الصلا كاين بزاف، ولكن هذا ما صالح حتى شي حاجه، كهو كيساين حدا خوه في بلاصتو. دونك هذا قلنا خايب. نجيو للمنتج اللي ما بيش نص هذا اللي حتى هو دار واحد الضجه في الجروبات ديال الفيسبوك. هذا ديال الارض، زعما كيحيد الحشرات من تتسيقي به الارض، ما فيش شي ريحه قبيحه ولا هذا، ولكن واخا كانت الريحه ديالو مزعجه. هي كتبان الريحه في الاول بحال الشكل ديال البايكو اللي تيقول لك بايكو فيه الريحه ديال الورد او لا هذا. ملي كتحيد ديك الريحه الورد تبقى بيان سور ريحه البايكو. دونك هذا لا ميم شوز، فيه واحد الريحه زوينه، كي كتحيد ديك الريحه زوينه كتبقى ديك الريحه ديال البرودوي اللي كيقتل شي حاجه. دونك هذا تتجفي به الارض، كديريه في راه فيه كاع المعلومات هنا. كديري واحد غطايه من هذه في السطل ديال الماء وكتجفي به الارض زعما كاينه باش ما كيدخلوش الحشرات، النمل، سرق الزيت، المهم اي حشره زاحفه اللي كتجي في فصل الصيف ما كتدخلش. ولكن واحد المره لقيت حشرات واقفين في بلاصتهم زعما ميتين في بلاصتهم، ولكن هو ولا شي حد قتلهم الله اعلم. ولكن باش نقول لكم افيكاسيتي 100% الا نص هذا نص. ولكن مهم زوين، كتسيقي به كتطمئني، كتقولي بعدا مشى النمل مشى داكشي اللي كيكون في الارض. ولكن خاصكي الونتيغ شي حاجه حنا اللي ما ترجعش لينا الحشرات، ماشي كل نهار نبقاو نسيقوا باش ما يدخلش غير داك النهار الحشرات. خاصنا شي حاجه اللي ما تعاودش تدخل لينا الحشرات. هذا دونك هذا تا هو داير شي 2 اورو شي حاجه. المهم ما عقلاش على السنتيمات، ولكن عقله على انه ضارب 2 اورو. راه شحال هادي هو عندي ملي دخل الصيف، ولكن كنعجز نسيق به كل نهار حيت ريحته ما تعجبنيش. وبالنسبه للبرودوي اللي رخيص وزوين حتى هو ديال الحشرات، هذا مش معروف ب50 سنتيم تقريبا تيدير اولا 60 سنتيم. كترشيه في هذا ما تيخطرش البنات الديور ديال النصارى حيتاش ماشي سام زعما كاينه هكا بحال داك الدوايات ديالنا حنا، داك السم اللي كيتباع في المغرب ولا هذا اللي مزعج حتى بالريحه ديالو. هذا ما فيه حتى شي ريحه، كترشيه في الشراجم الا كانوا كيدخل لك النمل او لا سرق الزيت في العتبه ديال الباب وكلشي. المهم زوين ورخيص وافيكاس فريمون. النمل كيمشي، الحشرات ما تدخلش. ولي على شي برودوي واحد اخر جرباتو تشاركوا معاه. هذا كيبقى فقط المنتج عاوتاني ديال التنظيف ديال الارض، كيف ما كتشوفوا زوين، الريحه ديالو زوينه، كتحسي به كيعقم من العمر. المهم هذا التنظيف حتى هو ديال الارض كيف ما كتبين هنايا. اي حاجه كنظفوا بها الارض كديري شي شويه. المهم كيلمع ريحته زوينه الصراحه وكيبقى مده طويله، وتا هو من نفس لا مارك ديال لي برودوي اللي كيعجبوني انا. هذا رائع تا هو.
دونك هذه كانت النهايه ديال الفيديو ديالنا. كنتمنى يعجبكم وتشاركوه مع الاصدقاء ديالكم، والا كان شي شويه الارتباك تقبلوه مني، لحقاش هذا ثاني فيديو عندي بالصوت ديالي في القناه ديالي. ان شاء الله مع الوقت غنتطلق وغنولي اكثر زعما كاينه مرونه مع الفيديوهات وهذا. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم كيف ما قلت لكم هذا الفيديو بتمام الصحه والعافيه، وتشاركوه مع الاصدقاء ديالكم. ما تنساونيش بابوني وواحد جايم ان شاء الله، ولي كومونتير ما تنساوش لي كومونتير زوين. كنحس براسي بان كاين شويه ديال الحيويه والنشاط والتفاعل. السلام عليكم والله يعاونكم.